اسمع اسمع هادي. حنا اميين وتعلمنا نهضروا، علمنا الزمان والقهره وقلة الشيء. حنا كنطلبوا استقالة والمحاسبه، حنا عايشين في الواقع. اشحال قدكم وانتم كتمثلوا؟ راه وقت الصح جا. انا ما كنحرش حد، انا مقهوره. انا دابا يلاه جيت من المقاطعه، هما يلاه جيت من المقاطعة. قال لك المؤشر طالع. انا ما كنهضر على حد، انا كنهضر على راسي. كان عندي الرميل حيدوا ليا، يلاه اش ندير؟ اش كنا كنداويو في روسنا، كنا مدابزين على الخبز. دابا لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا انا بغيت غير نداوى ما لقيتش. حنا عايشين في الواقع. اشحال قدكم وانتم كتمثلوا؟ راه وقت الصح جا. الا كانوا هاد المغاربة كيسمعوا يقاطعوا المازوط ويقاطعوا كاع داك الشيء اللي عندهم هما فيه الارباح، يقاطعوه المغاربة. تنشوفوا حنا فين غنوصلوا. الا كنا حنا عبيد عند هاد الحكومة، دريتي فينا بارك من ربيتينا بارك، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما خليتي لا لي شارف لا لي صغير. حنا اميين وتعلمنا نهضروا، علمنا الزمان والقهره وقلة الشيء. حنا كنطلبوا استقالة والمحاسبه، هادشي اللي كنطلبوا. حنا لقينا مع الخير مع هاد الحكومة وما بغيناهاش. حنا لقينا الخير، لا سبيطار لا معيشة لا دواء، كثرة الفحيشه، كثرة المنكر، كثرة الفسق. هاد الحكومة ما بغاش تقدم الاستقالة ديالها، كتقلب على شي حاجة. لا اله الا الله محمد رسول الله. ها الناس كتغلي، ها الناس كتغلي. ها شوف هذاك النهار زكان، ها سيدي بيبي، ها شكون اللي كلا العصا؟ كلا العصا المخزن والشبان الصغار اللي مدمنين، كلشي الادمان ديال من هادشي. منين كيدخل منين كيجي؟ دري عنده 12 عام كاع ما كيهضر معاك، مقلوبين عيني كاع ما كاين هنا بالسيف. سرحوا لهم الادمان وقلة الخدمة ولا تكوين لا قرايه، داكشي اللي بغاوه. واحد كيقول لك انا مقاري ولدي في ميريكان ولا فين مقري، ولا الدراوش الحبس هو المدرسة ديالهم. ودابا كنطلبوا من جلاله الملك يتداخل، الله يرحم ليه الوالدين، الله يخلي ليه وليداتو. كنطلبوا منه يتداخل يشوف هذا الشيء ديال هذه الحكومة. ما خرجت، ما اعتذرت، ما طلبت، ما قلبت على بوليس ماتوا، ما قلبت على شكون اللي رابح. دابا الحكومة اللي رابحه، العصا واكلينها الشرطة والمخازنيه والشعب كيتقاتل بيناتهم، والحكومة كتمنظر. انا بيتاس كيخرج كيقول لك هادشي كاع ما حنا ما في راسنا. الاخر قال لك ايوا الدستور ما كيخولش. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. باش يخرجوا ويعتذروا ويطلبوا من الشعب المسامحة، باركين على الاعتقالات وباركين على العصا وباركين. راه هادشي ما مخرج شيء. راه الكرامة والجوع هي اللي كتخلع. راه بنادم تقهر. لا اله الا الله محمد رسول الله. راه ما كيطلبوش شي حاجة، راه ما طلبوا لا فوسفات لا ذهب لا نقره لا نحاس. طلبوا الصحة والمعيشه، العيش الكريم، ما طلبوا لا سكنه. هذاك النهار غادي يحل الملجا ديال الكلاب وحنا ما عندناش حتى فين نسكنوا. ما يخليش الشعب كيتقاتل هو والشرطة والمخازنيه. راه ولاد الشعب. الغلا في المعيشة، الغلا الضوء، الغلا في الكرا، الدواء. مشيتي للسبيطار كنتي بعدا كتقعد تتعيا، كتمشي للسبيطار ديال المخزن كداوي عندك الرميد. دابا ما داك الرميد حيدوا لينا. دابا كيقول لك ها المؤشر طالع، ها المؤشر مهود. انا دابا نيت يلاه جيت من المقاطعة. اش من مؤشر عندي طالع؟ باش طالع عندي في صندلة الميكا؟ باش شحال قدهم؟ حنا كنطلبوا استقالة داخل النوش، وكنطلبوا المحاسبة، وكنطلبوا.